قبل بس ما اغني عايزه اقول حاجه. انا بابا لما بيجي يسالني دايما بتحبيني انا اكتر ولا الاهلي، بقول له في يعني لا بابا جمله طبعا. لا بابا طبعا في جمله اهلي في جمله في الاهلي هو كيان في اغنيه الاهلي كيان بتقول والفرق في حبنا للاهلي ان في نفس غلاوه الاهلي. احيانا يا استاذ احمد لما مثلا الواحد بيفكر كده في الموت بيبقى في حاجه في الدنيا ما بيبقاش عايز يسيبها ويمشي. انا لما باجي افكر في الموت ببقى الحاجه اللي انا متضايقه ان انا هسيبها في يوم من الايام وتشجيع للنادي الاهلي، لانه فعلا الاهلي حياتي وحياتي فدا الاهلي، وانا مستعده اضحي بحياتي في اي وقت وانا تحت امر النادي الاهلي افديه بروحي وكل حاجه. والله سعيد بيكي وسعيد بامل، وهطلب منكم بقى عشان نختم الفقره تغنوا لنا الاغنيه الاخيره اللي انتم محضرينها. أهلاوي لا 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 أهلاوي لا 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 أهلاوي لا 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 هي فكرة وجمعتنا أساسها الانتماء، وكل فرد فيها يتعلم الوفاء. مجنون للكرة الأهلي عندي بالحياة، ما كانش باختيارنا اتولدنا ولقينا. أهلاوي لا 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 أهلاوي لا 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 أهلاوي لا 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 ولا عضو في اشتراكه في السنة بدفع ألف، ولا لاعب جوه تتشو صورتي على الغلاف. انا واحد عادي حبه ظاهر في الهتاف، مملكش الا صوتي وقلب عمره ما خاف. اهلاوي لا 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 اهلاوي